اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الصلاة والسلام علی رسولہ الکریم ابی القاسم محمد اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعلی آلہ الطیبین الطاہرین المعصومین الذین اذہب اللہ عنہم الرجس وطہرہم تطہیرا اللہم صلی علی محمد وآل محمد اما بعد اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم۔ سامعین محترم، سلسلہ گفتگو قرآن مجید فرقان حمید لا ریب بے مثال کتاب کے مختصر تعارف میں جز در جز پارہ در پارہ جاری و ساری تھی، جس میں ہم اپنے سامعین کو، اپنے ناظرین کو، مومنین کو، سننے والوں کو ہر پارہ کے اعتبار سے اور اس کے ساتھ ساتھ جو سورے آتے ہیں ہر ایک سورت کا مختصر تعارف، اس کے فضائل، اس کے اندر ہونے والی گفتگو کا خلاصہ، اس سورہ میں، اس پارے میں احکام الہی اور ان مشہور آیات کے اعتبار سے بھی بتاتے آئے ہیں۔ اور آج ہماری گفتگو پہنچی ہے نام پارے میں اور تعارف پیش کرنا ہے ہم نے سورہ اعراف کا۔ سورۃ الاعراف کا ہم مختصر پہلے بھی بیان 8ویں پارے میں کر چکے ہیں، اور نام پارے میں چونکہ اس کا زیادہ حصہ ہے اس لیے ذرا یہاں تھوڑی سی اس کی مزید وضاحت کی بھی ضرورت ہے، جو بیان کر دینا ہم ضروری سمجھتے ہیں۔ سب سے پہلے تو ہم اپنے سامعین کو اس سورہ کی فضیلت کے اعتبار سے بتانا چاہیں گے کہ یہ سورہ کتنی عظمت کا مالک ہے، اور اس کی تلاوت کرنے والے مومنین، مسلمین، مومنین و مومنات، مسلمین و مسلمات کے لیے پیغمبر گرامی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ائمہ معصومین علیہ السلام کے کیا ارشادات ہیں۔ یاد رہے کہ سورۃ الاعراف کی تلاوت کے اعتبار سے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم، آپ سے یہ روایت منقول ہے کہ جس میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرما رہے ہیں کہ جو شخص بھی سورہ اعراف کی تلاوت کرے گا، اللہ تعالی اس کے اور ابلیس شیطان ملعون کے درمیان جو ہے وہ رکاوٹ پیدا کر دے گا اور مانع ہو جائے گا، جس سے شیطان انسان کو گمراہ نہیں کر سکے گا۔ اس بات کا بھی جان لینا ضروری ہے کہ یہ سورہ شیطان سے انسان کو محفوظ رکھتا ہے، اور قیامت کے دن حضرت آدم علیہ السلام اس شخص کے لیے شفیع قرار پائیں گے، وہ نبی شفیع قرار پائیں گے جو نبی اول ہیں، جن سے نبوت کا آغاز ہو رہا ہے، وہ اس شخص کی شفاعت کریں گے جس نے اس سورۃ الاعراف کی تلاوت کی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ سرکار صادق آل محمد علیہ السلام سے بھی ایک روایت منقول ہے کہ جس میں
سرکار امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں کہ جو شخص ہر مہینے سورہ اعراف کی تلاوت کرتا ہے ایسا شخص قیامت کے دن ان لوگوں میں گنا جائے گا، ان لوگوں میں اس شخص کا شمار ہوگا کہ جن لوگوں کے لیے کسی طرح کا نہ حزن ہوگا نہ خوف ہوگا۔ خوف و حزن سے وہ لوگ بالکل دور ہوں گے۔ کون سے لوگ؟ کہ جو لوگ اس سورہ کی تلاوت کرتے ہیں۔ صادق آل محمد علیہ الصلوۃ والسلام کی بھی بڑی ایک معروف روایت اس سورہ کی تلاوت کرنے والے شخص کے لیے، انسان کے لیے موجود ہے، اور امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں کہ جو شخص ہر مہینے اس سورہ کی تلاوت کرے گا، یعنی سورۃ الاعراف کی تلاوت کرے گا، اس شخص کے لیے قیامت والے دن اس انسان کا تلاوت کرنے والے شخص کا شمار ان لوگوں میں ہوگا کہ جن لوگوں کے لیے نہ ہی کوئی خوف ہے اور نہ ہی کوئی حزن ہے۔ انہیں گھبرانے کی ضرورت نہیں ہوگی، بلکہ پروردگار انہیں ہر طرح کا امان عطا کرے گا اور ان کی حفاظت کرے گا۔ یہ فضیلت کے اعتبار سے اس سورہ کے اندر آنے والے حکم ہے کہ اس کی تلاوت کرنے کا کیا ثواب ہے عند اللہ تعالی۔ اب اگر ہم غور کریں اس سورہ کے اندر جو مشہور آیات آئی ہے ان کے اعتبار سے، تو آیت نمبر 43 آیت نمبر جو ہے اس کے اندر پروردگار نے انسان کو جو ہے وہ متوجہ کیا ہے، انسان کو بتایا ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہوتا ہے کہ وَقَالُوا الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي هَدَانَا لِهَذَا وَمَا كُنَّا لِنَهْتَدِيَ لَوْلَا أَنْ هَدَانَا اللَّهُ۔ ہر قسم کی تعریف اس اللہ کے لیے ہے جس نے ہمیں اس منزل مقصود تک پہنچایا، اور ہم کبھی یہاں تک نہیں پہنچ سکتے تھے اگر وہ ہمیں نہ پہنچاتا۔ اب یہاں سے اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ حضرت انسان کی کامیابی، منزلت اعلیٰ پہ پہنچنا، یہ انعام پروردگار ہے اور اسی کے لیے تمام کی تمام تعریفیں ہیں۔ اس کے بعد آیت نمبر 46 جو ہے اگر اس پہ ہم غور کرتے ہیں، اور وہ یہ ہے کہ وَبَيْنَهُمَا حِجَابٌ وَعَلَى الْأَعْرَافِ رِجَالٌ يَعْرِفُونَ كُلًّا بِسِيمَاهُمْ وَنَادَوْا أَصْحَابَ الْجَنَّةِ أَنْ سَلَامٌ عَلَيْكُمْ لَمْ يَدْخُلُوهَا وَهُمْ يَطْمَعُونَ۔ اور ان دونوں یعنی بہشت میں اور دوزخ کے درمیان وہ جو پردہ ہے، حد فاصل جو ہے، وہ جو برزخ ہے، اور اعراف پر کچھ لوگ ہوں گے جو ہر ایک کو اس کی علامت سے پہچان لیں گے، اور وہ بہشت والوں کو پکار کر کہیں گے کہ تم پر سلام ہو، اور یہ لوگ ابھی اس میں داخل نہیں ہوئے ہوں گے حالانکہ وہ اس کی خواہش رکھتے ہوں گے۔ اعراف بہشت اور دوزخ کے درمیان ایک جگہ کو پروردگار نے قرار دیا ہے۔ اس میں انسانوں کے بارے میں کہا گیا ہے کہ جو اعراف کے اوپر واقع ہیں، بہشت میں جانے والے اور دوزخ کے جانے والے لوگوں کے لیے یہ ایک جگہ قرار دی گئی ہے۔ اس سے آگے اگر آیت نمبر اگلی دیکھیں، اس میں پروردگار کا ارشاد ہو رہا ہے ان ربکم اللہ الذی خلق السماوات والارض فی 6 ایام۔ پروردگار نے اس اگلی آیت میں انسان کو بتایا ہے کہ تیرے خدا نے، تیرے رب نے زمین و آسمان کو کیسے اور کس طرح 6 دن میں جو ہے وہ خلق کیا ہے۔ آیہ نزول و برکات کے اوپر غور کریں، آیت نمبر 96 میں تو ارشاد خداوندی اس طرح سے ہو رہا ہے کہ وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَىٰ آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ وَلَكِنْ كَذَّبُوا فَأَخَذْنَاهُمْ بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ۔ اور اگر ان بستیوں کے باشندے ایمان لاتے اور پرہیزگاری اختیار کرتے تو ہم ان پر آسمان و زمین کے برکتوں کے دروازے کھول دیتے، لیکن انہوں نے جھٹلایا، لہٰذا ہم نے ان کو ان کے کرتوتوں کی وجہ سے پکڑ لیا۔ اس سورہ اعراف کی آیت
جو ہے اگر اس پہ غور کریں تو اس میں جو تذکرہ کیا جا رہا ہے ان اقوام کا کیا جا رہا ہے کہ جن کا تعلق قوم ہود و صالح شعیب اور قوم نوح کے اعتبار سے لیا جاتا ہے۔ اس میں اور بھی بہت ساری معروف آیات موجود ہیں، لیکن ہم چونکہ مختصر تعارف پیش کر رہے ہیں، اب اگر ہم رخ کریں تاریخی حقائق کے اعتبار سے تو اس کے اندر بہت سارے تاریخی حقائق پروردگار نے بیان کیے ہیں۔ سورہ اعراف میں بحث میں جناب آدم اور جناب حوا کا قصہ بیان کیا گیا، اور اس کے ساتھ ساتھ حضرت نوح، حضرت صالح، حضرت لوط، حضرت شعیب اور حضرت موسیٰ کے واقعات کو پروردگار نے اس سورہ کے اندر جو ہے وہ ذکر کیا ہے۔ جناب حضرت آدم علیہ السلام کی خلقت کا قصہ بیان کیا گیا ہے، آپ کا بہشت میں سکونت پذیر ہونا، بہشتی نعمتوں سے استفادہ کرنا اور شجرہ ممنوعہ سے کھانے کا جو قصہ ہے اور ابلیس کا جو انجام ہے، یہ باتیں بھی اسی سورہ کے اندر پروردگار نے خطاب کیا ہے انسانوں سے۔ جناب نوح کا قصہ، رسالت اور قوم سے گفتگو اور طوفان نوح کا تذکرہ بھی اسی سورہ کے اندر کیا گیا ہے، آیت نمبر 59 اور 64 کے اندر۔ حضرت صالح کا قصہ، آپ کی رسالت، قوم سے گفتگو اور اونٹنی کا معجزہ اور قوم پہ زلزلے کے عذاب کے متعلق بھی آیت نمبر جو ہے 73 اور 79 کے اندر اس کے اندر ذکر کیا گیا ہے۔ اگر ہم حضرت لوط علیہ السلام کی قوم کا قصہ پڑھنا چاہیں، جاننا چاہیں تو وہ بھی اسی سورہ کے اندر موجود ہے، اور پتھروں کے عذاب آنے کی جو گفتگو ہے وہ بھی اسی کے اندر موجود ہے۔ حضرت شعیب کا قصہ بھی اسی کے اندر موجود ہے، اور قوم پہ عذاب زلزلہ کا تذکرہ بھی موجود ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا قصہ، فرعون کو دعوت دینا، عصا کا اژدہا بن جانا، معجزہ ہونا، ید بیضا، پھر شہر کے دیگر جادوگروں سے آپ کا مقابلہ، فرعون کی دھمکی، بنی اسرائیل کے اوپر ہونے والے مصائب جو تھے ان کا تذکرہ، فرعون کی قوم پر عذاب اور دریا میں فرعونیوں کا غرق ہو جانا، بنی اسرائیل کا دریا کو عبور کر جانا، جناب نوح کا، جناب موسیٰ علیہ السلام کا کوہ طور پر جانا، میقات پر اور حضرت موسیٰ پر الواح کا نزول، پھر وہ قرآن کا معروف واقعہ سامری کا بچڑا، میقات کے لیے بنی اسرائیل کے 70 لوگوں کا انتخاب، پھر بنی اسرائیل کے 12 گروہ بن جانے، اور پھر 12 چشمے، وحی کے کلمات میں تبدیلی کے اعتبار سے گفتگو، ہفتے کے دن جو ہے وہ زیادتی، اور بنی اسرائیل کا جو ہے وہ مسخ ہو جانا، وغیرہ وغیرہ۔ اس طرح کے تاریخی حقائق جو ہے وہ بھی اسی سورہ کے اندر پروردگار نے ارشاد فرمائے ہیں، جو ہمارے ان موضوعات کو جاننے کے اعتبار سے ہمارے لیے بہت زیادہ آسانی ہے۔ اور یاد رہے کہ سورہ اعراف قرآن مجید کا 7واں جو ہے وہ سورہ ہے، مکی سورہ ہے یہ، اور قرآن مجید کے 8ویں اور 9ویں پارے میں یہ موجود ہے۔ اس کا کچھ حصہ جو ہے وہ 8ویں پارے میں ہے، اور کچھ حصہ جو ہے وہ زیادہ تر حصہ جو ہے وہ 9ویں پارے میں ہے۔ اور میں بتا چکا ہوں کہ اس کو سورۃ اعراف کا نام اسے اصحاب اعراف کی وجہ سے دیا گیا ہے، اور اعراف جو ہے وہ بہشتیوں اور دوزخیوں کے درمیان ایک جگہ قرار دی گئی ہے جہاں سے لوگوں سے خطاب کیا جائے گا۔ مبدا اور معاد، توحید کا ثبوت، قیامت کے متعلق، عدالت کے متعلق، شرک سے مقابلہ، اور انسان کا آغازی وجود جو ہے، اس طرح کی گفتگو بھی پروردگار نے اس سورہ کے اندر ارشاد فرمائی ہے۔ اور آخر پہ بتاتا چلوں کہ جو شخص یہ سورہ تلاوت کرتا ہے وہ قیامت میں اس شخص کی شفاعت کی ذمہ داری جو ہے وہ حضرت آدم علیہ السلام کے اوپر ہوگی۔ اور یہ سورہ ترتیب کے اعتبار سے، کتابت کے اعتبار سے 7واں ہے اور مکی ہے۔ اعداد و شمار کے اعتبار سے دیکھا جائے تو اس کے اندر جو حروف ہیں وہ 14,437 ہیں۔ آیات کو دیکھا جائے تو وہ 206 ہیں، اور اگر الفاظ پہ غور کیا جائے تو 3,346 ہے۔ اور اگر یہاں پہ ہم ترتیب نزولی کا تذکرہ کریں کہ وہ کون سی ہے تو یہ 39 نمبر ہے قرآن کے ترتیب نزولی کے اعتبار سے سورہ اعراف۔ اور اگر ہم ابھی موجودہ صورتحال کو دیکھیں جو ترتیب موجودہ کتابت کے اعتبار سے تو اس میں یہ 7واں سورہ بنے گا۔ یہ تھا اس کا مختصر تعارف، تاکہ ہم قرآن
के मुतल्लिक़ जब तिलावत करें, गुफ्तगू करें, तो हमें अंदाज़ा हो कि किस तरह से हमने गुफ्तगू करनी है, कुरान को समझना है, समझाना है, और किस तरह ये हमारे लिए फ़ायदामंद साबित हो सकता है। इस उम्मीद के साथ कि इंशाअल्लाह ताला अभी समाअत शेख हाफिज़ आकाश बाकरी साहब जो हैं उनकी तिलावत से आप महजूज होंगे और इन आयात के ऊपर आप तवक्कुफ़ भी करेंगे और गौर फिक्र भी करेंगे। व सल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन व आलिहि तय्यबीन ताहिरीन अल मासूमीन। अब आप नामे पारे की तिलावत समाअत फरमाएं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ालल मलअुल्लज़ीना इस्तकबरू मिन क़ौमिही लनुख़रिजन्नक या शुअय्ब वल्लज़ीना आमनू मअक मिन क़रयतिना औ लतऊदुन्न फ़ी मिल्लतिना क़ाल अवलौ कुन्ना कारिहीन। क़द इफ़्तरैना अलल्लाहि कज़िबन इन उदना फ़ी मिल्लतिकुम बअद इज़ नज्जाना अल्लाहु मिन्हा वमा यकूनु लना अन नऊद फ़ीहा इल्ला अन यशाअ अल्लाहु रब्बुना वसिअ रब्बुना कुल्ल शैइन इल्मा अलल्लाहि तवक्कलना रब्बना इफ्तह बैनना व बैन कौमिना बिलहक़्क़ि व अंत खैरुल फातिहीन। वक़ाल अलमलअुल्लज़ीना कफ़रू मिन क़ौमिही लइन इत्तबअतुम शुअय्बन इन्नकुम इज़न लख़ासिरून। फ़अख़ज़तहुम अर्रजफ़तु फ़अصبحوا फ़ी दारिहिम जाथिमीन। الذين كذبوا شعيبا كأن لم يغنوا فيها الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين. فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالات ربي ونصحت لكم فكيف آسى على قوم كافرين. وما أرسلنا في قرية من نبي إلا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء لعلهم يضرعون. ثم بدلنا مكان السيئة الحسنة حتى عفوا وقالوا قد مس آباءنا الضراء والسراء فأخذناهم بغتة وهم لا يشعرون. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون. أوأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون. أفأمنوا مكر الله فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون.
أولم يهد للذين يرثون الأرض من بعد أهلها أن لو نشاء أصبناهم بذنوبهم ونطبع على قلوبهم فهم لا يسمعون تلك القرى نقص عليك من أنبائها ولقد جاءتهم رسلهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا من قبل كذلك يطبع الله على قلوب الكافرين وما وجدنا لأكثرهم من عهد وإن وجدنا أكثرهم لفاسقين ثم بعثنا من بعدهم موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فظلموا بها فانظر كيف كان عاقبة المفسدين وقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين حقيق على ألا أقول على الله إلا الحق قد جئتكم ببينة من ربكم فأرسل معي بني إسرائيل قال إن كنت جئت بآية فأت بها إن كنت من الصادقين فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم فماذا تأمرون قالوا أرجه وأخاه وأرسل في المدائن حاشرين يأتوك بكل ساحر عليم وجاء السحرة فرعون قالوا إن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين قال نعم وإنكم لمن المقربين قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين قال ألقوا فلما ألقوا سحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون قال فرعون آمنتم به قبل أن آذن لكم إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها فسوف تعلمون
لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ثم لأصلبنكم أجمعين. قالوا إنا إلى ربنا منقلبون. وما تنقم منا إلا أن آمنا بآيات ربنا لما جاءتنا. ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك؟ قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون. قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين. قالوا أوذينا من قبل أن تأتينا ومن بعد ما جئتنا. قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون. ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون. فإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه وإن تصبهم سيئة يطير بموسى ومن معه ألا إنما طائرهم عند الله ولكن أكثرهم لا يعلمون. وقالوا مهما تأتنا به من آية لتسحرنا بها فما نحن لك بمؤمنين. فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين. ولما وقع عليهم الرجز قالوا يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني إسرائيل. فلما كشفنا عنهم الرجز إلى أجل هم بالغوه إذا هم ينكثون. فانتقمنا منهم فأغرقناهم في اليم بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين. وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة
قال إنكم قوم تجهلون إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون قال أغير الله يبغيكم إلها وهو فضلكم على العالمين وإذ أنجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يقتلون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها ب10 فتم ميقات ربه 40 ليلة وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها سأريكم دار الفاسقين سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم هل يجزون إلا بما كانوا يعملون واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا اتخذوه وكانوا ظالمين ولما سقط في أيديهم ورأوا أنهم قد ضلوا قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين
ولما رجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي أعجلتم أمر ربكم وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه قال ابن أم إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني فلا تشمت بي الأعداء فلا تجعلني مع القوم الظالمين قال رب اغفر لي ولأخي وادخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين إن الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا وكذلك نجزي المفترين والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألواح وفي نسختها هدى ورحمة للذين هم لربهم يرهبون واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي أتهلكنا بما فعل السفهاء منا إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت
فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون. ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون. وقطعناهم 12 أسباطا أمما وأوحينا إلى موسى إذ استسقاه قومه أن اضرب بعصاك الحجر فانبجست منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم وظللنا عليهم الغمام وأنزلنا عليهم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. وإذ قيل لهم اسكنوا هذه القرية وكلوا منها حيث شئتم وقولوا حطة وادخلوا الباب سجدا نغفر لكم خطيئاتكم سنزيد المحسنين. فبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم فأرسلنا عليهم رجزا من السماء بما كانوا يظلمون. واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون. وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون. فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون. فلما عتوا عما نهوا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين. وإذ تأذن ربك ليبعثن عليهم إلى يوم القيامة من يسومهم سوء العذاب إن ربك لسريع العقاب وإنه لغفور رحيم. وقطعناهم في الأرض أمما منهم الصالحون ومنهم دون ذلك وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون. فخلف من بعدهم خلف ورثوا الكتاب يأخذون عرض هذا الأدنى ويقولون سيغفر لنا وإن يأتهم عرض مثله يأخذوه ألم يؤخذ عليهم ميثاق الكتاب ألا يقولوا على الله إلا الحق ودرسوا ما فيه
والدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيدي متين أولم يتفكروا ما بصاحبهم من جنة إن هو إلا نذير مبين
أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء وأن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم فبأي حديث بعده يؤمنون من يضلل الله فلا هادي له ويذرهم في طغيانهم يعمهون يسألونك عن الساعة أيان مرساها قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة يسألونك كأنك حفي عنها قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين فلما آتاهما صالحا جعلا له شركاء فيما آتاهما فتعالى الله عما يشركون أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون وإن تدعوهم إلى الهدى لا يتبعوكم سواء عليكم أدعوتموهم أم أنتم صامتون إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فدعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين ألهم أرجل يمشون بها أم لهم أيدي يبطشون بها أم لهم أعين يبصرون بها أم لهم آذان يسمعون بها قل ادعوا شركاءكم ثم كيدوني فلا تنظرون إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون
وإن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعوا وتراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون وإذا لم تأتهم بآية قالوا لولا اجتبيتها قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين
ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم ب1000 من الملائكة مردفين وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب ذلكم فذوقوه وأن للكافرين عذاب النار يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا إن الله سميع عليم ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وإن تنتهوا فهو خير لكم وإن تعودوا نعد ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه
واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه إن أولياؤه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم أولئك هم الخاسرون قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله، فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير، وإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم، نعم المولى ونعم النصير. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار، على رسول الله وآله الأطهار.